مساء الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تكونوا كامل bien، ان شاء الله تكونوا كامل فرحانين ومهنيين وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. نتلاقاو اليوم في فيديو جديده. الفيديو تاع نهار اليوم راح تكون اخر فيديو ليا في هذا الدار، donc حبيت ندير معكم هذه اللقطات، يعني نخليها، نوثقها، نخليها هكا في القناه. اخر يوم ليا في هذا الدار اللي جوزت فيها 10 سنين من حياتي. يعني لهنا نزاد وليدي صغير وبنتي صغيرة ووليدي كامل le tout dernier نزاد هنا. يعني هنا عشت، عندي بزاف ذكريات في هذا الدار. donc لهنا البنات كان جا الكاميون ادى نص الحوايج، يعني نص الكبير كامل راح. كاين في حوايج ما دخلوش في ال camion، donc خلاهم حتى ال deuxième voyage. كاين عفايس تاني ما رانيش راح نديهم، هاد المرايه، هاد la table basse. كاين عفايس تاني كيف chambre à coucher، كيما الخزانة تاع chambre à coucher، كيما la coiffeuse تاع chambre à coucher، ما رانيش راح نديهم، استغنيت عليهم البنات parce que ما عنديش بلاصة وين نحطهم في داري جديده، donc استغنيت عليهم. هاي الخزانة اللي ما حبيتش نديها البنات، بزاف كبيره، ما يعني ما تساعدنيش، ما عنديش وين نحطها في داري جديده. هادو حوايج تاع الزوج مازال ما نحيتهمش، ما مازال يعني ما خملتهمش. الدار هادي ما رانيش قاعدة فيها البنات، على بها شوية مغبره. donc هاد la période مع ال déménagement كامل ما رانيش قاعدة فيها، نستنى حتى كي نفروها كامل. تعرفوا مع ال bébé وكامل ما نقدرش نقعد في الدار وين كاين déménagement وكاين هكا شغل وكامل. donc راني نجي نقي هكذا ون déménager وكامل ونوجد عفايسي الصباح، والعشيه راح يعني نبات في جهة اخرى. donc البنات هاد الخزانة راح نستغنى عليها، مانيش راح نديها. راح ندير في les placards اللي عندي، راح ندير des éléments هكا نشريهم ولا خزانه هكا نشريها، شغل un dressing نحطو في البلاكار. نهار كي نشريه ونوجدو كامل راح ن partager ه معاكم. donc البنات هذه اخر لقطة راح نصورها في هذه الدار. مور هذه اللقطة راح تشوفوني في دار جديده، نبدا نسقم معاكم ونوجد معاكم. donc نقول لكم نتلاقاو في الدار جديده. وراني في الدار جديده. donc البنات كنت يعني هذا الفيديو كي صورتها كان عندنا واحد اليومين 3 ايام اللي déménagé نا. ماشي انا déménagé ت، كان زوج يعني كان يجي هكذا ي bricoler هكا في الدار. كان عفايس بزاف يتمونطا وكان جا مونطاهم لي وحدو. donc كان مونطا لي la bibliothèque تاع الصالون والخزانه تاع البيت تاع بنتي، مونطا لي البوفي تاع الكوزينه، بلاصة لي الفريجيدير، ويعني الحوايج كامل مازالهم كيما راهو هكذا في القاعه. donc صورت لكم à peu près هكا ال couloir واش كاين. كاين بزاف les boîtes البنات اللي حطيتهم، يعني بديت نستفتهم. جاتني يعني الخدمة بزاف سهلة كي درت هكذا des boîtes وكتبت فيهم يعني كل حاجة واش فيها. كانوا قعدوا لي هادو تاع الصالون، مازال ما رجعتهمش للصالون، يعني مازال ما خملتش واش كاين في الصالون. لكن العفايس اللي كانوا في الكوزينة حطيتهم كامل في الكوزينه، وكنت بديت ستفت هكذا شوية في الكوزينه. العفايس اللي كانوا في ال chambre تاع الدراري عاود رجعتهم. كنت يعني الحوايج كنت يعني طبقتهم قبل ما نرحل وستفتهم في les cartons وحطيتهم برك، لحقت برك حطيتهم في الخزانه. يعني الخدمة جاتني بزاف سهلة البنات. كي تكونوا organisés في الرحلة راح تجيكم الخدمة تاعكم بزاف سهله، يعني وتفروها بالخف. بقاو لي هاد les quelques cartons نحطهم في الصالون، هذا واش بقى لي، يعني عفايس نخدمهم في الصالون. مازال لي ثاني البوفي تاع الكوزينة مازال ما عمرتوش. ثاني قلت لكم الحوايج اللي كانوا في الكوزينة مازال ما رجعتهمش. وهذه هي الفريجيده البنات، كانوا démonté وه ويعني نحاو هاد les tiroirs وكامل. انا كنت غسلتهم ونقيتهم très très bien، لكن هما كي عاودوا رجعوه يعني كانت تغبر شوية وتوسخ. هاد العفايس قلت لكم كان زوجي يجي كان شرا عفايس هكذا كي كان يخدم لهنا في الدار. وهذه هي البيض. donc نعاود نقي هذا الفريغو، نعاود نستف واش كاين في البوفي. هاد العفايس يتعلقوا، كنحطهم هنا الزوج دوك يتعلقوا هاد الساعة وكامل دوك يتعلقوا. donc ما عنديش بزاف عفايس هكا خدمة بزاف في الدار، راهي propre. عندي هكا غبرة خفيفة نقيها، غبرة خفيفة نحيها. وهذه البيت البنات تاع ولادي. donc مازال هادو نعاود نمسحهم، هاد les lits نعاود نمسحهم. هذيك اللي هيك الكرتونه اللي هيك فيها des cadres يتعلقوا. هاد العفايس دوك نخرجهم منها. هادي salle à manger دوك يعاود ي placer ها لي الزوج في الصالون. وهادو هما هادو les cartons تاني، des cartons اللي يجوا في هاد البيت. مازال البنات راح نشري لهنا واحد ال meuble هكا ندخلو هنا في البلاكا. ما حبيتش نخدم des étagères في البلاكا ولا وكامل، حبيت نشري واحد ال meuble شفتو عجبني قلت نشريه نحطو لهنا. ونحط فيه كامل الحوايج تاع الدراري. هذا البيرو تاعهم، دوك نبلاصيه ونحط لهم فيه ال PC تاعهم. وهذه la télé اللي تجي لهنا في البيت، وهذه هي. donc مازال هذا البيت نقيها ونوجدها. وال chambre تاعي هاي. donc ال chambre تاعي تاني على الحق. donc ال chambre التاني تاعي مازال لهنا، حبيت نشري un sommier، هذاك coffre حبيت نشريه، donc مازال ما شريتوش. عندي les tables de nuit، عندي حوايجي لهنا. البنات، كاين بزاف عفايس تخلصت منهم من داري القديمه، ما حبيتش نجيبهم، كيما la coiffeuse لهنا ما حبيتش نجيبها، كيما الخزانة ما حبيتش نجيبها، خاطش يعني كانوا قدم. عندي يعني 14 سنة زواج، عندهم 14 سنة هاد العفايس معايا، ما حبيتش نزيد نجيبهم. وتاني يعني بداو يخسروا، وتاني ما عنديش يعني بلاصة وين نحطهم. كيما الخزانه، عندي خزانه كبيرة ترفد منا لهيك، لو كان نجيبها يعني تاكل لي كامل ال chambre، donc ما حبيتش نجيبها، استغنيت عليها هي و la coiffeuse. وهذه هي، هذه البيت تاع بنتي. لهنا كنت حابة نشري، راني حابة نشري سموه، يعني حابة نشري un lit superposé. donc البيت بنتي، هذا le lit تاع ال bébé، يعني partager معاها chambre تاعها. وهذه هي. donc هذه الخزانة تاعها جبتها من الدار القديمه، يعني حابة بك نعاود نصبغها. le lit جبتو في كومونديتو يعني في ال gris. حبيت وقيله تاني يا نصبغها هاد الخزانة بال gris يا نخليها كيما هكا، والله ما على بالي، من بعد تبان. donc نهار اللي يلحقني le lit superposé راح نبارطاجيه معاكم البنات، وتحبوا même نبارطاجي معاكم من شريتو كامل sans. هادو les sanitaires البنات، مازال ما نقيتهمش، يعني مازال حالتهم حاله، مازال ما نقيتهم. معايا البنات للكوزينه، نبداو نستفوا هذا البوفي، نبداو نستفوه، يعني نمسحو très très bien. هو يعني منقي وكامل propre، لكن راكو تعرفوا مع الرحلة تكون هكاك شوية غبره. نقي، حنمسحو كامل بايه كلين، نمسحو très très bien ونعاود نستف كامل حوايجي الداخل. donc نوتيليزي ايه كلين. Mais pas moi. donc هام الحوايج البنات، حطيتهم يعني كامل في الخزانه. قلت لكم جاتني سهلة parce que كنت هاد الحوايج كامل كنت طبقتهم في الدار وحطيتهم في les boîtes. كي جيت لهنا كنت برك نحيتهم les boîtes وعاودت ستفتهم داخل الخزانه. Donc لهنا حطيت les robes d'intérieur تاعي و les pyjamas. هاد les boîtes البنات كنت بارطاجيتهم معاكم في فيديو سابق، قلت لكم راح نستعملهم انا في الخزانه، يعني ندير هكا des boîtes de rangement نخبي فيهم الحوايج داخل الخزانه. كيفاش سقمتهم؟ كنت طبقتهم هكذا البنات، كنت طبقتهم هكذا باش زعما وليدي كي يحب يجبد سروال ولا يبان له ويجي ساهل يرفد غير هذاك السروال بلا ما يخرب لي كامل الحوايج اللي كانوا داخل الخزانه. البنات انا كنت نطبق هكذا الحوايج في الخزانه، وكي يجوا يرفدوا حاجة منها يرفدوا هكذا من تحت ويقربوا، يعني يقلبوا لي كامل واش كاين في الخزانه. Donc هكا جاتني c'est plus pratique. نسيي هاد la méthode معاهم ونشوفوا الا يعني تخرج عليا هكذا، يعني باش ما نقعدش دائما نبحر الوقت في الخزانه. Donc هاد les boîtes البنات راح نحطهم حطيتهم لهنا en attendant parce que مازال ما شريتش هذاك ال meuble اللي قلت لكم عليه اللي راح نحطو في بيت دراري. Donc كي نشري ال meuble راح نحي هاد les boîtes، كل واحد نحط له la boîte تاعو في جهته. كيما هذه la boîte تاع وليدي الكبير نحطها له في جهته، و les boîtes الاخرين كل واحد قلت لكم نحطها له في جهته. Donc هادو تاني كنت طبقتهم هكذا، هادو تاع les draps كامل. ولهنا البنات كنت بارطاجيت معاكم هاد les boîtes de rangement، هاد les sacs de rangement اللي قلت لكم نحط فيهم هكذا les draps، les couettes، المخايد اللي كيقعدوا لي. Donc هادو والله البنات c'est très pratique، عجبوني بزاف بزاف. ندمت لي ما شريتش منهم بزاف، كنت شريت منهم غير زوج. الوحدة كنت شريتها ب50,000. رفدوا لي العجب البنات، ولا رفدوا لي très très bien. Donc الحوايج اللي قعدوا لي تاني هكا علقتهم لهنا، علقتهم هكذا لهنا، voilà. ولهادوما تاني c'est des boîtes de rangement اللي البنات اللي حطيت فيهم تاني حوايج ولادي. قلت لكم من بعد كي نشري هذاك ال meuble راح نستفهم كل وحده نحطها في جهتها. Donc pour le moment خبيت كامل حوايجي داخل الخزانه، يعني كيما الحوايج اتهنيت منهم. الخدمة الكبيرة البنات هي تاع الحوايج، كي تطبقوا حوايجكم وتحطوهم في الخزاين وتسقموهم تكون يعني الخدمة اللي تقعد كامل تجيكم سهلة. انا نصيحة اللي نعطيها لكم البنات قبل ما تديميناجيو، يعني ديروا des boîtes هكذا، كل كرتونة حطوا فيها زعما عندكم زوج دراري، كل واحد حطوا له حوايجو في كرتونه. حطي انت حوايجك في كرتونه، حوايج راجلك في كرتونه. كي تجي تسقمي الخزانة تلقاي déjà حوايجك مطبقين، ترفديهم بك وتحطيهم داخل الخزانه، خير ما تطميهم هكذا كامل في des sachets ولا تخلطيهم كامل، ومن بعد كي تجي تخمليهم راح تعاودي تطبقي حاجة بحاجة وتقعدي فيهم شحال من ساعه. ولا هنا حبيت نبارطاجي معاكم l'équipe تاع le lit superposé كي جاو، يعني هما اللي جابوا لي le lit وهما اللي مونطاوه لي، هما اللي داروا كلش يا البنات. انا راجلي غير وقف معاهم برك، هما اللي داروا كلش. Donc كنت خليت لكم ال numéro تاعهم هكذا، ولا تحبوا تكومونديو عليهم ولا بلا ما تسقسيوني روحوا directement عيطوا لهم في ال numéro التليفون وكومونديو عليهم. Donc عندهم le choix في les modèles، انا كنت خيرت هذا الموديل، يعني عيطوا لهم برك البنات راح يفهموكم على كلش. Le prix قلت لكم انا كنت شريت عليهم des lits وكنت des matelas وكنت شريت عليهم le lit superposé، طاح لي كلش 5,600,000. Donc البنات حبيت نخلي لكم هاد اللقطات، يعني كيفاش بلاصاو le lit هكذا، يعني اللي حب يتعلم ولا يهمو الموضوع ولا، راني خليت لكم la vidéo complète. وهذا هو le lit. Donc البنات كانوا جابوه لي، مونطاوه لي، شريت عليهم تاني هاد les matelas. كلش البنات كنت خلصتو 5,600,000. كانوا جابوا لي deux matelas. La troisième هي لهنا، مازال ما حليتهاش. Voilà، انا كنت خيرته بال gris، حبيته بال gris. هما يبيعوه هكا بال blanc، كامل blanc، ولا يبيعوه bois naturel، يعني ماشي مصبوغ. Voilà، هذا c'est du bois hêtre البنات. Voilà، donc قولوا لي البنات، حبيت اني نصبغ هاد l'armoire، نصبغها يا بال blanc يا بال gris باش تخرج assortie مع le lit. لهنا البنات نحبس la vidéo تاعي تاع نهار اليوم باش ما تجيش بزاف طويله، déjà راهي جات بزاف طويلة هكذا. Donc واش قعد لي في هذا الدار نخليه للفيديو الجاي ن partager ه معكم. ان شاء الله فيديو تاع نهار اليوم تكون عجبتكم. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتخلوا لي un joli commentaire. تلاقاو في فيديوهات اخرى وسلام.